أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفجر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل لا كلا بل لا كلا بل لا تكرمون اليتيم تكرمون اليتيم تكرمون اليتيم كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون ولا تحاضون ولا تحاضون على طعام المسكين على طعام المسكين على طعام المسكين ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث وتأكلون التراث وتأكلون التراث أكلا لما أكلا لما أكلا لما وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال وتحبون المال وتحبون المال حبا جما حبا جما حبا جما وتحبون المال حبا جما كلا إذا كلا إذا كلا إذا دكت الأرض دكت الأرض دكت الأرض دكا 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 كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك وجاء ربك وجاء ربك والملك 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 صفا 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 وجاء ربك والملك صفا صفا بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا صدق الله العظيم.